السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناة وفاء سميرة. نتمنى تدخلوا لا فيديو لواحد الكيك اللي كيجي زوين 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 خطير، اللي هو كيكات ديسباسيتو البرازيليه، اللي كتجي شي حاجه رائعه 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 تعجب وليداتكم ان شاء الله، وعلاش لا حتى الضيوف ديالكم. نتمنى تدخلوا لا فيديو لطريقه التحضير والمقادير وفرجه ممتعه، والسلام عليكم. بالنسبه للمقادير، عندي 3 ديال البيضات بحرارة الغرفة، عندي واحد القبيصة ديال الملح، عندي واحد الساشية ديال الفاني من فئة 7 غرام، عندي 4 المعالق ديال سنيدة. دابا غادي نخدمهم بالطراب الكهربائي حتى يولي ليا الخليط ابيض. قبل ما غادي نطرب واحد شوي ونزيد معلقه ديال الماء طايب. دابا غادي نضيف معلقه ديال الماء طايب، اولا تقدروا ديروه فوق حمام مائي، ديروه في بال مافي وتبداو تحركوا. من الاحسن معلقه الماء طايب. غادي يطيب. هاد المعلقه ديال الماء طايب راه كتساعدو باش يطلع دغيا ويعقد لنا الخليط ويبيض. المهم دابا انا غادي نكمل على الطريقه حتى بيض ليا الخليط ونرجع معكم نوريكم القوام ديالو. من بعد ما ولا ليا الخليط بيض على هكا وكيتقال، غادي نحيد الخلاط ديالي. عندي هنايا 5 المعالق ونص ديال الدقيق، وعندي هنايا 2 المعالق كبار نتاع الكاكاو. اللي ما عندوش الكاكاو ديال لابار يدير الساشيه، وعندي معلقه صغيره هذه باش عبرت، معلقه صغيره ديال الخميره. دابا غادي ناخذ ندخل شوي بشوي باش ينجح معايا الجينواز ديالي. غادي ندير شوي بشوي ونغربل. ونبقى نطلع من الفوق لتحت وانا هكا خدامه باش ما نهبطش البيض ديالي من الفوق لتحت. هكا حتى نحس بالخليط دخل عندي ديال الدقيق والكاكاو والخميره. عاد نضيف النصف لاخر. هكا
ونعاود ندخل من الفوق للتحت بحال هكا. اللي ما بغاش يدير هاد الجينواز يقدر يدير اي كيكه تكون خفيفه، بحال دابا ديروا بيضه، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر، واحد الخماره، وتقريبا كاس ما عامرش ديال الدقيق. تخدموها عادي ندخلوها طيب عادي. وتزيين ان شاء الله غادي نوريكم شنو غادي نديرو من بعد من الفوق. وغادي نبقى هكا. هانتوما الدقيق ديالي راه غادي تيدخل بحال هكا من الفوق للتحت. وغادي نكمل الخليط اللي عندي ديال الدقيق والكاكاو. بحال هكا. هذه الكيكه راه كتجي زوينه. الاسم ديالها ديسباسيتو، هي برازيليه، كتعجب وليداتي كنديرها ليهم بزاف. واليوم قلت غادي نديرها ليهم، قلت علاش ما نشاركهاش معكم. دابا غادي نبقى هكا حتى يدخل ليا كاع الدقيق. المول ديالي راه دهنته، تقدروا ديروها في دوك المولات ديال الورق هي راه كتباع في المحلات في هذوك المولات ديال الورق راه كيتباعوا. اولا ديروها في كاب كيك عادي الصغار. انا راه كنديرها في مول ديال الدجاج. تقدروا ديروها يا اما دائري يا اما اوفال بحال هذا اللي درت انا، لكم الاختيار. بحال هكا. نتوما راه بدا القوام ديالها كيتبدل. ونحاول باش ما يتهرش ليا ويهبط البيض. نحاول معاه غير بشويه بحال هكا من الفوق للتحت. حيد الجناب بحال هكا. هذا هو القوام. المول ديالي درت هذا ديال الاوفال. دابا غادي دهنته بزبيده. دابا غادي نخوي فيه الخليط ديالي. نهز يدي الفوق. الفران غادي نخليها حدايا هنا واحد شوي على ما يسخن ليا الفران. غنشعلو على 180 درجه من الفوق للتحت. نشعلو من الفوق ومن التحت. هي راه ما كتاخذش تقريبا 15 دقيقه 20 قل دغيا كطيب الا كان الفران سخون بحال هكا. وان شاء الله ملي غادي طيب غادي نوريكم اشنو غادي نديرو من بعد. غنسقيوها. المهم تمشيو فين حتى تكملوا لا فيديو وانتم معايا ان شاء الله. دابا غادي نحطها نمشي نشعل الفران يسخن. كان عليا نشعلو قبل ما نصبها في المول، معليش. دابا غادي نشعلو ونخليه يسخن واحد شويه. كيف ما قلت لكم غنشعلو من الفوق ومن التحت على 180 درجه وندخلها طيب ونرجع معكم ان شاء الله. بعد ما طاب الجينواز ديالي هانتوما كيجي راه كيجي خفيف يعني مخدوم مزيان ناجحه الوصفه 100%. غنسقيها بكاس ديال الحليب بارد. غناخذ هاد الكوب ديال الحلو شكلاط حلو. غادي ندير واحد المعلقه. انا كنستعمل هذا. غادي نذوب واحد المعلقه فيه. اولا تشريو ديك الساشيه راه كتباع بدرهم. الكاس درتو صغير
معليش. دابا غادي نخوض هادشي مزيان هكا. وعندي هنايا بالنسبه عندي واحد الساشيه بالنسبه للكريمه الفوق، الساشيه ديال كريم شونتيي. عندي هنايا 15 قطعه ديال الشكلاط اسود اللي غنديرو في حمام مائي، وغنزيد عليه 2 ياغورت نتاع الشكلاط. المهم هانتوما غتبقاو معايا مرحله بمرحله حتى ان شاء الله نساليو هاد لاجينواز ديالنا. دابا غادي ندوب هذا مزيان هكا، معليش الا بقى حيت اصلا محلو. دابا غادي نسقيها هكا مزيان وهي سخونه والحليب بارد. نزيدها واحد شوي، واخا يبقى داك الشكلاط من الفوق راه حلو ماشي مشكل. هكا تشرب ليا مزيان باش تجي مسقيه مزيان. دابا راه سخونه هي، غنديرها جانبا وناخذ هاد الشكلاط غادي نديرو في حمام مائي، وغنضيف ليه تقريبا 3 المعالق نتاع القهوه اما سريعه الذوبان. انا عندي هذه مقطره ماشي مشكل غناخذ منها. المهم هانتوما معايا ندير هذا يذوب ونرجع الكريمه ديالي. اولا لا عندكم الكريمه السائله، انا ما بقاتش عندي كنستعملوها. يلا ناخذ كاس ونص ديال الحليب، اولا تقدروا تستعملوا كاس ونص ديال الماء، ما كاينش الفرق نفس النتيجه. دابا غادي نطلع الخليط ديالي. دابا ها الكريمه ديالي عقادت والشكلاط ديالي داب. غادي نضيف ليه هاد 2 ياغورت ديال الشكلاط، غير ديال درهم اولا واحد ديال 2 دراهم، كيعطي ذوق زوين. غناخذ 3 المعالق ديال القهوه اللي مقطراها. تقدروا ديروا 3 الساشيات نتاع قهوه سريعه الذوبان. عفوا دابا هذا الخليط غادي نخلطو مع هاد الكريمه ونخليه غير شويه للتزيين. هانتوما كي كيولي الخليط ديالي غادي نخلي واحد شويه منه باش نزين من الفوق. دابا غادي نبدا نطرب وندير. صافي بحال هكا. هاد شويه اللي بقى راه غنزين به من الفوق. هانتوما معايا غادي ناخذ سباتول ديالي وغنبدا نخوي من الفوق، نخوي الكميه كلها اللي عندي بهاد الطريقه. بحال هكا صدقوني هاد الكيكه راه كتجي واعره كتجي خطيره. نتمنى تجربوها ان شاء الله وغادي تعجب الوليدات. وكيجي واحد الجينواز
ليشيش من قد السطح هكا دابا غناخد هذا، اما غنديرو في بلاستيكه ولا غادي ندير خطوط غير هكا بعيده هي البلاستيكه شوي، غادي ندير غير خطوط هكا هكا بالمعلقه ماشي مشكل. ناخذ واحد الموس ونزين به هكا بحال الشكل ديال ميلفي، المهم مزيان كيبقى اختياري. تقدروا تخليو غير الكريمه وديروا مبشور الشكلاط، تحكوا الشكلاط هكا وديروه كاين حتى مشكل. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالها. ان شاء الله دابا غادي ندخلها تبرد ونرجع معكم باش نوريكم القوام ملي كتبرد كيف كاين. من بعد ما بردت ليا الكيكه ديالي هذا هو القوام ديالها، كتجي رائعه رائعه، تجي زوينه زوينه بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو نتاع اليوم، وتجربوها ان شاء الله بالصحه والسلامه، والسلام عليكم وبالصحه والراحه.